رش بلبل لو مردينا، ليقدر نشلع لك عينه، وداعش ما ظن يدنينا، شرطه وجيش التمينا، حشد الشعب تحدينا، حشد الشعب تحدينا. واهل الهور اللي قالوها تكلف عندكم خلوها، والعنبار يصفوها، من ذي قار تعنوها، ولد الملحل طفوها، زمر الداعش سحقوها، زمر الداعش سحقوها، بمر السيد دقوها، راية حيدر علوها، راية حيدر علوها، قاع الموطن تحموها، قوم جدكم ردوها، ايد التنمد قطعوها، لابن سعود تودوها، لابن سعود تودوها، والاتراك تبلغوها، موصل خلي تركوها، موصل خلي تركوها، هيك جيش وحشد الشعب هم يصفوها، جيش وحشد الشعب هم يصفوها، جيش وحشد الشعب هم يصفوها، جيش وحشد الشعب هم يصفوها. اللي يعين علينا هدنا ما نطفيه، كل ظنه بباله يقدر علينا، شيعة وزودنا من البطل عباس، وتخاف القاع من تسمع بطارينا. اللي يعين علينا هدنا ما نطيه، كل ظنه بباله يقدر علينا، شيعة وزادنا من البطل عباس، وتخاف القاع من تسمع بطارينا. ما بينا اللي يخاف ودنق الراس، نتلاقى ويا الفشق والموت حادينا، فصلت الجفن وبصفي التابوت، ومن اجل الوطن شبان الطينة. وصلت الجفن وبصفي التابوت، ومن اجل الوطن، من اجل الوطن شبان الطينة. وهو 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 بيرغ واحد تدرينا، ويا الغيم تعلينا، رش بلبل لو مردينا، ليقدر نشلع لك عينه، وداعش ما ظن يدنينا، شرطه وجيش التمينا، حشد الشعب تحدينا، حشد الشعب تحدينا. وامر السيد هدينا، يوم قال السيد، يوم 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 السيد هدينا. مخنوق السوالف والحكي تلحثم، مخنوق السوالف والحكي تلحثم، كون من ارد اسولف بيك اسولف دم، مدحت كون من ارد اسولف بيك اسولف دم، يضيعها الخشم من تطيح الورود، مدحت بالعكس شو من طحت تنشم، مدحت بالعكس شو من طحت تنشم، شلمتك على احباب زلفاش، وعلى العايل، وعلى العايل تنزل كلمتك سم، وعلى العايل تنزل كلمتك سم، براسك ما شلت هم دنيا وفلوس، ولعيون العراق ايش قشلت هم، ولعيون العراق ايش قشلت هم، هذا الكان بالحشد معروف، هذا الكان حدر الناس تلتم، هون كلمة جيت العايل، جيت العايل، هون كلمة جيت العايل، يوم صار ملاقى الناس.